هيا قلت اليوم نعمل روز احمر. حطيت شوية زيت وعندي شوية صدر متاع دجاج، خليتهم يتقلوا. حطيت بصل، ثوم، طماطم كعب، رحيتهم مع بعضهم باش نضيفهم لصدر الدجاج. هذيك باش تكون الصلصة متاعنا. ضفتك الخليط الكل لصدر الدجاج وخلطت شوية وخليته يتقلى. زدتهم الفلفل الأحمر، بما أنه روز أحمر هذيك معجون، مغرفة معجون طماطم. ملعقة فلفل أحمر مهروش عملته أنا في الدار هذاك، ملعقة فلفل أسود، ملعقة كزبر تابل وكروية، ملعقة كركم، ملعقة بابريكا وملح. طبعا أنا الملح ممنوع عليا. خلطت صلصة الروز وزدتها، ضفت لها الماء. خذيت طنجرة أخرى حطيت فيها زيت زيتونة وباش نرمي عليها روز، نص رطل روز، والصلصة اللي قاعدة تطيب، الدجاج طاب وكل شيء طاب، باش نرميه على الروز، وباش الروز باش يطيب الصلصة هذيك. نحاول نغم الروز بالصلصة. خليته حكاية ربع ساعة 20 دقيقة هكاكا وطاب. طفيت، نقصت عليه النار وخليته حكاية ربع ساعة 20 دقيقة. جاني كعبة بكعبة مفلفل، حقيقة جاني.